أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله رب الآخرة والأولى الذي لا غاية له ولا منتهى له في السماوات العلا. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. الله عزيم العزماء دائم النعماء قاهر الأعداء. الرحمن العاطف على خلقه برزقه. المعروف بلطفه. العادل في حكمه. العالم في ملكه. رحيما بخلقه. رحيم الرحماء. عليم العلماء. بصير البصراء. باعث الأنبياء. صاحب الأولياء. سبحانه قادر على ما يشاء قدير. سبحان الملك الحميد ذي العرش المجيد فعال لما يريد. رب الأرباب ومسبب الأسباب وسابق الأسباق ورازق الأرزاق وخالق الخلائق وقادر المقدور وقاهر المقهور وعادل في يوم الحشر والنشور. إله العالمين جامع الناس يوم الواقعة. ربنا غفور رحيم حليم شكور. الأول القديم خالق العرش العظيم والسماوات والأرضين وهو السميع العليم. قابل التوبة شكور حليم غفور رحيم. والحمد لله رب العرش العظيم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن والدائم الرازق للخلائق والبهائم. صاحب العطايا ودافع البلايا. يا من يشفي السقيم ويغفر الخاطئين ويبوء النادمين ويعفو الظالمين ويحب الصالحين وينجي المغمومين وينذر المنذرين ويستر المذنبين ويؤمن الخائفين. سبحانك سبحانك لا إله إلا أنت الكريم المعبود. كثير العطايا وغافر الخطايا. ساطر العيوب شكور رحيم. عالم ما في الصدور. منبت الزروع والأشجار ومدبر الليل والنهار. فالق الحبوب. خالق السماوات والأرض. غني عن الخلائق. قاسم الأرزاق. علام الغيوب. مذهب الهموم. أنت الذي سجد لك سواد الليل ونور النهار وضوء القمر وشجاع الشمس ودوي الماء وخفيق الشجر. إلهي أنت الذي ليس كمثله شيء وهو على كل شيء قدير. وأنت الذي تعلم السر والإعلان وما في القلوب. إلهي أنت الذي تعفو عن المعاصي بعد أن نغرق في الذنوب. إلهي أنت الذي قلت لا تقنطوا من رحمة الله. إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
وأنت بقولك صادق لست بمكذوب. نجني يا الله من الكرب العظيم والغم، وأنت غياث كل مكروب ومصروف ومظلوم، وأنت على كل شيء قدير. واحفظني مولاي من آفات الدنيا والآخرة، ولا تفضحني يا سيدي على رؤوس الخلائق، خاصة في اليوم تريني في منامي لقاء نبيك وما رجوت منك. وأكرمني بمغفرتك إنك على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم بسلطانك شيء يا رب تجد أن تعذبه غيري، وأنا لا أجد من يغفر لي ذنوبي غيرك يا غفور يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام ويا أرحم الراحمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.